بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تقرير لجنة المناقشة للرسالة بعد مناقشتها التي تقدم بها الباحث عظمة الله محمد طفيل بعنوان الرواة الذين ذكر الإمام المزي الخلاف في سماعهم عمن رووا عنهم في تهذيب الكمال في أسماء الرجال من باب السين إلى باب العين جمعا ودراسة، رسالة مقدمة إليه درجة الماجستير في الحديث وعلومه. وكانت لجنة المناقشة مكونة من أصحاب الفضيلة الأستاذ الدكتور خالد شاذر الأسمري والأستاذ الدكتور عمرو السقاف ومشعل بن حميد الهيبي. وبعد المناقشة فقد قررت اللجنة بما يلي: أولا، أوصت اللجنة المناقشة بقبول الرسالة العلمية مع إجراء بعض التعديلات في مدة لا تتجاوز 3 أشهر دون مناقشة رسالة مرة أخرى، وتفويض سعادة الدكتور مشعل بن حميد الهيبي. وتوصي اللجنة الطالب بالجد والاجتهاد في تحصيل العلم، والله أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. مبارك عليكم ما شاء الله، موفقين، نفع الله بكم لما ما شاء الله عليكم، الله يكتب لكم شيخنا، وشكرا سعيكم ما شاء الله، مبارك عليكم شيخنا، الله يبارك فيكم ما شاء الله. يا شيخ، هذه نسختك حقت الدكتور تسليم ما شاء الله، ألف مبارك ما شاء الله. وأقبلكم إن شاء الله مشايخ. آمين الله آمين. طيب، نأخذ صورة منها.